السلام عليكم. النهارده في جولة في محل في الإمارات. محل اسمه هوم ستايل. النهارده عامل تنزيلات حلوة قوي. هو اصلا حاجته كمان ما شاء الله شيك جدا، واسعارها حلوة قوي النهارده. ده كله دلات اللي هي بتاعت الشاي والقهوة. هنا طقم شاي، ده طقم المفروض ان هو ب395، هنا ب197. تخفيضات حلوة قوي، وكمان تشكيلة رائعة. ده طقم تاني، وده طقم كمان اهو. ده طقم كمان، تشكيلة جميلة جدا ما شاء الله. دي ترابيزة شاي. دي صواني. النهارده في تخفيضات جميلة جدا، حلو قوي. في تخفيضات اهي. ده طقم المفروض ان هو ب3398، ب1699. الطقم ده كمان جميل قوي. الترابيزة بتاعته، وده طقم كمان. هو طبعا شامل حاجات كتير جدا المكان. الترابيزة بتاعته برضو نازل تخفيضات ما شاء الله، سعرها حلو قوي. هنشوف طقم الاطقم الملامين. اطقم جميلة، انا اخدت طقم منهم عجبني قوي وعندي. اطقم الاطقم دي انا اخدت منها عجبني، الاطباق دي عجبتني. ده طقم انا اخدته من هنا قبل كده برضو، بس واخده اللون النبيتي بقى. مكان روعه. هنا اشكال تحفه كلها بصراحه، حاجات جميله جدا. دي اطقم صواني، قطعة واحدة، يعني القطعة الواحدة بال79 نزلت ب 59. ده طقم برضو الترابيزة بتاعته.
دي السفرة. ونختمها بقى بالورد.